تعال قولوا لي اش طاري بين الجمهور المغربي والجمهور الجزائري في قطر. انا ما فهمت حتى شي حاجه. هنا كيقايلوا يتضاربوا على الزلاج، على القفطان، السياسه والسبان والمعيور. من مشاو تما ولاو خوت. انا ما فهمت حتى شي حاجه. دايرين بحال الدريرات كيقايلوا يتناتفوا، وملي كيدخل البراني كيوليو خوت وحباب. راه اش نقول لك، انا راسي راه تشوكه. شي واحد دار لكم شي رقيه شرعيه، عرفتي؟ نتوما في قطر خوت مع بعضياتكم، كتجيو على بعضياتكم، كتشجعوا بعضياتكم، وهنا نايضه على القفطان، نايضه الحرب العالميه الثالثه. المغرب قال لك يا سيدي دا القفطان بجميع انواعه. الجزائريين يا سيدي قال لك لا سيدي ما داش، هادشي عاكدو، ونايضه معيور وسبان في التعاليق. وتوما يا في قطر خوت وحباب وخاوه خاوه، نتوما راه دوختو بنادم، عرفتي؟ الصفحات الفتنه راه ما خليتوها ما تاكل، ما حارت. كتبغي تحط شي منشور كتفكر ليه 100 تفكير.